السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نديرو هادو لي بتيريدوفيت. دونك غادي نفهموهم مزيان ان شاء الله كما تنفهمو حنا كاع في الفيديوهات ديالنا. وهاد الكور هذا راه غادي تحط لك في ليكزامان، غتشوفو نفسه، غتلقاه هو وراه شرحوه لنا مزيان. غادي تلقاه هو والاشكال لان كاينين ديال سومينير خصك ما تعقل عليهم. المهم اللي مازال ما شافش لي كور مونفيت او لي بغيوفيت راه درتهم في الفيديوهات اللي قبل. دابا غنديرو لي بتيريدوفيت. سي تري بيان. دونك لي بتيريدوفيت كوم ديفينيسيون ساهله، فراه هما ديك بتيريد تتعني اش؟ تتعني فوجير، ها هو فوجير، وفيتون تتعني بلانت، شي بلغه ديال اليونانيه. المهم فيهم بزاف ديال الانواع. اهم انواع اللي فيهم هما لي كوفيت، لي سفينوفيت اي لي فيليكوفيت. حنا غنشوفوا اكزامبل ديال لي فيليكوفيت اللي هما الفوجير. سي تري بيان. المهم هاد لي بلانت هادو راه سو سون دي بلانت فيفاس، عندهم انتيجايه وعندهم سميتو نتيج سو تيران ملي تسمى غيزون se développe dans les zones humides. ما تقرا تبرا بعين عندهم حتى دي راسين. المهم ce sont des cryptogames. اش تقصد بكريبتوغام؟ كريبتوغام راه فيك شرحتها، هما النباتات اللي تكون عندهم لي زورغان برودكتور، يعني الاعضاء التناسليه كاشي مخبيين. سي تري بيان. فاسكولاريزي، هادو فاسكولاريزي يعني عندهم دوك لي كوندويت اللي تصيفطوا لينا لا سيف الابوري. المهم وديك زيلام فلوين dépourvus de graines، ما عندهمش البذور de graines et de fleurs، ما عندهمش الازهار. بطبيعة الحال لي بتيريدوفيت ما عندهمش الازهار. المهم certains espèces sont homosporées. فاش نقول homosporé يعني كاين ان سول تيب دو سبور، وكاين هيتيروسبوري اللي فيهم دو تيب دو سبور. كاين الميغا اللي هما كبار وكاين لي ميكرو اللي هما صغار. حنا تيهمنا غير الهوموسبوري بوحدهم، هما اللي غنديرو، واغلبيه راه تكونوا هوموسبوري. وكما تشوفوا معايا فهادو هما لي بتيريدوفيت، راهم عندهم انتيج سو تيران كي داير هادي تاع عندهم دي راسين صغيورين، هما عندهم الاوراق دي فوي. سي تري بيان. دونك باينين كما تشوفوا معايا باينين. الاوراق ديالهم ما فيهم شي حاجه صفراء، دابا نقول لكم شنو هي ديك من بعد. المهم ندوزو دابا لي زورغان برودكتور دي بتيريدوفيت اللي هما اهم حاجه خصكم تعرفوا. دونك لي زورغان برودكتور بحال لي كورمونفيت و لي بغيوفيت اللي شفنا فعندهم حتى هما ان غاميتونج فيميل. لو غاميتونج فيميل تيتسمى اونتيري اركيغون باردون. هاد الاركيغون في الداخل ديالو كاينه اينوسفير، والوسفير هي الغاميت، هو المشيج الانثوي. ولكن الاركيغون هو الغاميتونج، ماشي هو ماشي غاميت، غاميتونج. المهم او لو مال فلو غاميتونج مال عنده فهو لونتيريدي، ولكن لي غاميت يعني الامشاج اللي مسؤولين على ان التناسل فهما لي زونتيروزويد ولا لي سبرماتوزويد. سي تري بيان نفس السميه. دونك فين تيكونوا هاد الجوج هادو فين تيكونوا؟ هاد لونتيريدي وهاد الارشيغون ولا التيريدي الارشيغون فين تيكونوا ليا في هاد الستركتور تنسميوها ان بروتال. دونك هاد سيستم بروتال ها الفوق تيكون الاركيغون اش قلنا فيه لوسفير اللي هي الغاميت، او لونتيريدي اللي هو هذا الغاميتونج فيه لي زونتيروزويد. انا ما باينينش، المهم غيخرجوا وغيمشيو وغيفيكونديو لوسفير اللي كاينه في الاركيغون. لا ترافيكونداسيون او نيفو دي بروتال. هنا فين دار ترافيكونداسيون ساهله مالا تجا مصيبه. دونك فهادشي كامل هنا ان كروموزوم. غندوزو للدوزيام كروموزوم اللي هو السبوروفيت. كما تشوفوا معايا فالسبوروفيت عندي هو هاد لابلونط هادي كبيره، هادي كامله تستان سبوروفيت. ولكن الا قلبتي الورقه كما تشوفوا معايا، شوف الا قلبنا الورقه تلقاو شي حوايج صفرين هكا، هنا ما بينش. المهم هنا تلقاهم تحت، تتلقى هاد اللعيبات هادو، تتلقى في الورقه هنايا تتلقى هاد اللعيبات هادو، هاد النقيطات تتسمى كل نقطة تتسمى سور. كل نقطة كتسمى السور. أنا كل نقطة غادي نشدها ونكبرها، هاهي. دونك كل نقطة قلنا تتسمى السور، هاهي. ولكن هاد النقيطة هادي الكبيرة هادي تسمى السور. فيها كاين واحد بحال البيض، بحال البيضات صغيورين كما تشوفوا، هادوك تيتسموا سبونج. سبونج كاينين بزاف ديال لي سبونج. دونك الديفينيسيون ديال الصوغ فسهله. الصوغ هي اما دو سبونج، مجموعه يعني كتله ديال لي سبونج فورمي لا فاس انفيريور، كاينين في لا فاس انفيريور يعني ديال الورقه
ديال دو فرون لي بلو اجي. هاد الورقه ديال الفوجير تتسمى فرون. دونك شاك سبورونج، هاد السبورونج هاد البيات الصغيورين في الداخل ديالهم كاينين دي ميو سبور، يعني دي سبور، دي سبور، دي سبور. كل بيه كما تشوفوا معايا، كل بيه صغيره، كل كويره صغيره فيها دي سبور غتحل وتعطيني دي سبور. ها هي. دونك هذا كامل واش تنسبوروفيت، الورقه بكلشي بليها تسمى سبوروفيت. وفي الوراق كاينين دي سوغ. كل سوغ هي اما ديال السبونج، فيها بزاف ديال لي سبونج. والسبونج الا حليتي كل بيه اش تلقى، اش غادي تلقى؟ هي كل بيه تتكون ليا من اش؟ من انو ميكانيك. في الداخل ديالها كاينين دي سبور، كاينين بيديسيل. كل بيه صغيره اللي قلت لكم، يعني هذا سيت ان سبونج. دونك ها هو اتسيتيرا انو ميكانيك. الرسم تاعي هنا كيفاش تيخرجوا لي سبور. هادو هما لي سبور. دونك هاد لي سبور هادو فهما اللي من بعد يدخلوا ليه في لي سيكل، يعني يدخلوا ليه في لو سيكل. كيفاش غيدخلوا ليه في لو سيكل؟ لو سيكل ديال لو في ديال دون فوجير اومون سبور. هذا هو ليكزومبل اللي غنديرو، هذا هو لو سيكل، هذا هو لو سيكل ديالها. دونك كيفاش تنحصل على هاد السبوروفيت هذا الكبير، هاد النبته الكبيره، كيفاش تنحصل عليها؟ سهله. تيكون عندي قلنا السبورونج، ها هو السبورونج تيتحل تيرمي ليه لي سبور. ها هما بيات الصغيورين، هاد الكويرات الصغيورين، هادي راهي بيه، هذا هو السبورونج. سي تري بيان. ها هو سبور ان كروموزوم تيبقى غادي وتيتكبر، جيرميناسيون، ريزويد، ها هما تيبانو لي ريزويد لي فيلامون. هذا جون غاميتوفيت. من بعد الغيزويد ها هو تيبقاو هما حتى تنوصلو لاش؟ الان بروتان. ها هو البروتان هو هذا. الفوق كاين اش؟ كاين الاركيغون. ها هو الفوق، ها هو الاركيغون ماتيور بطبيعة الحال، ناضج، فيه اوسفير. وكاينه في التحت اونتيريدي ماتيور اللي هو الغاميتونج مال، اللي تيرميلي لي غاميت مال اللي هما لي سبرماتوزويد ولا لي زونتيروزويد. ها هما شفتوهم، ها دايرين تيمشيو تيديرو ليها لي فيكونداسيون ديال هاد لوسفير هادي اللي هي الغاميت. ولكن الاركيغون فهو الغاميتونج. المهم تيمشيو البويضه تيديرو لها فيكونداسيون، تلقيح، تنحصل على زيكوت، دوزين كروموزوم. دونك هادشي كامل هنا ان كروموزوم، هي مكتوبه، ولكن هادشي اللي بالتحت راه دوزين كروموزوم كامل. دونك الزيكوت تتبقى غاديه وتتكبر. جون امبريون ها هو، فوي دو جون سبوروفيت تيبدا تتكبر، تنضج، تعطينا لي فوي. الغاميتوفيت. ولكن من بعد الغاميتوفيت غادي يمشي ما غاديش يبقى، كما تشوفوا معايا في الاخر ديال لا بلونط. بون ها هو الغاميتوفيت غبر، مبقاش. ها هو الغاميتوفيت مشى، مشى مبقاش هنايا. ما عندي لي راسين، عندي الريزوم، هادو بيسيور هادي واحد ستركتور يعني ما نتسوقيش فيها. اللي تيهمني هما هاد النباتات هادي بالخضر. ستوك. دونك هذاك هو السبوروفيت. فهاد الوراق ديالو تلقاو اش؟ في الوراق ديالو تلقاو اش؟ لي صوغ. نتوما ليكم تلقاو لي صوغ، دوك الدويرات الصغيورين اللي بالصفر. وكل صوغ هاهي درنا لها كبير، كل صوغ فراه فيها، هاي كما تشوفوا معايا هذا كامل تتسمى الصوغ. ولكن كل دويره صغيره قلتها لكم تتسمى سبونج. دونك هادي سبونج، هادي سبونج، هادي سبونج، هادي سبونج. دونك هذا هو السيكل. وكل سبونج حليتيه، يعني كل واحد حليتيه ها هو نديرو ليه كبير ونحلوه اش فيه؟ فيه لي سبور. كي تلقاهم تمشيو نجيبو السيكل. هذا هو السيكل. ساهل المال الا واش تفهمو، غير ساهل وعقل لي على هاد الاشكال، لان هاد الشكل تيتحط هذا، تيتحط خصوصا هاد البخوطه هادي تندور لي دابا بالاحمر تيتحط. المهم ندوزو ندوزو دابا لاش اخر حاجه اللي هما لي كاركتيرستيك ديال داك السيكل. كاينين دي كاركتير خصك تحفظهم وتعقل عليهم، انت تسول فيهم. لا فيكونداسيون في تطرا ديال هادشي تطرا اكواتيك، يعني في الماء. سي تري بيان. سبوروفيت انديبوندون دو غاميتوفيت، يعني السبوروفيت ديك النبته الكبيره ما تحتاجش الغاميتوفيت، تعيش بوحدها معتزله عليه، يعني انديبوندون. ولكن في الفيديو اللي قبل اللي شفنا ديال لي بغيوفيت فراه لا العكس، تيبقاو موالمين مع بعضياتهم. غاميتوفيت والسبوروفيت تيبقاو عايشين مع بعضياتهم، ولكن هنا لا، هنا العكس. لا فاس ديبلويد لي سبوروفيت راه كيما شفتو فراه دومينونت، هي اللي كثيره. واخر حاجه ما عنديش با دو غرين، يعني هاد لي بلونط ما عندهمش لي غرين، بطبيعه الحال ما عندهمش حبوب.
سبونجني هذاك كيما شفتو السبونج تيكون ني ما حامي حتى شي حاجه. و الاغلبيه ديال هاد البلونط تيكونوا اوموسبوري، يعني عندهم ان سول تيب دو سبور هاك شفناه كاين في السبونج. المهم دونك هذا هما البتيريدوفيت ساهلين ماهلين حتى حاجه ما صعيبه. نتمنى تكونوا فهمتوا. الا ما فهمتيش شي حاجه فعاود الفيديو، ونتمنى انك تشوف الفيديوهات اللي قبل ديال لي بتيريدوفيت ديال لي بغيوفيت لي كورموفيت باش تفهم مزيان. المهم الى اللقاء.